لا، هي الفكرة ديال ان شي فرقه سبقات عندنا البيت، هذا غتبقى كابوس بالنسبة لينا. عندك امراض بلا ما نبقاو ندويو عليه ديما لك صافي، بلا ما نبقاو نزيد ندويو. ما لعبش مزيان، ما هو ما لاقيش مع من يلعب. يعني الشيء بالنسبة لي كنشوف انا اناحي. اطلق اكشن، بسم الله اكشن. سير الدراري، السلام عليكم. كي جاكم الماتش ديال اليوم ديال المالي والمغرب؟ سير بدا عمر. المهم انا نهضر على واحد النقط باختصار. بغيت نهضر على شي نقاط باختصار اللي ما فهمتهمش. هو ديما الركراكي تيبغي يبدا الماتش، تيبغي يبدا يكروسي من الجناب، وما تيحطش اللعابه اللي خصهم يلعب على اللي كيلعبوا vrai على ال cross. يعني انت ملي بغيت تقلع علاش ما كتبداش بالنصيري؟ النصيري وحنا كنعرفوا ان الشيبي هو ال point fort ديال الشيبي، هو les centres احسن من شنو سميتو مزراوي احسن من مزراوي. علاش انا كنفضل كون بدا الركراكي كون بدا بمزراوي، كون بدا ب الشيبي ودخل بالنصيري ملي هو تيبغي يلعب على ال cross وتيعجبو les crosses. النقطة الثانية هو ان الصباري شفناه جرب اكثر من مرة ك ailier ما صدقش، ما نجح. كنا ان الصباري خصو يرجع بلاصتو. بالنسبة لي هادو هما النقاط الجداد في الماتش. وطبعا اخونا ابو زعيشر، بارك عليه ابو زعيشر، ما اللعب الجديد ديال الركراكي في افريقيا ما خدمش لينا مرابط في ال milieu. يوسف، هو بالنسبة من وسط الميدان ديما عندنا واحد التعقيب. لا بلاش اخي بلاش. وسط الميدان فهمتي، عندنا واحد وسط الميدان ثقيل جدا، و déjà دوينا في ديك الحلقة اللي دازت على العيناوي وامرابط. هاد الجوج راه ما غيتلاقاوش، وداك العيناوي راه ماشي هذاك العيناوي، هذاك السيد انا نقول لكم في حالاش هذاك غتخليه احتياط. علاش غتخليه احتياط؟ فحال شي ماتش اللي كتكون انت رابح، وفحال شي مهديوي فاش كان كيستخدمو السكشيوي خصك انت تستخدمو بحال ديك الطريقة. هو فاش يدخل مثلا انت باغي تسد باغي تزير صافي دخل العيناوي يجري يبريسي يدير مثلا واحد الجرا وتعطيه واحد 20 دقيقة ويعطيك فيها مزيان. السيد تا هو راه ماشي زعما شي رقايقي في رجليه باش غتعول عليه بحال هاد ال milieu، بحال هاد الماتشات هادو. عندك امراض بلا ما نبقاو ندويو عليه ديما لك صافي، بلا ما نبقاو نزيد ندويو عليه. وكان معاهم أوناحي اللي علامة استفهام على المستوى ديالو لحد الان. حنا ديما الأوناحي كنعرفوه كوايري، يعني واخا كنمشي نقولوا مثلا يقدر يجي شي ماتش يبان لك هو اللي واعر، واش ال milieu اللي معاه ما مساعدوش، واش الاجنحة اللي كاينين ما مساعدينوش. يعني حتى هنا خصنا نعرفوا حيت أوناحي حنا شفناه في جيرونا يلاه جوج سيمانات دابا ضد الريال، ماشي ضد الريال زعما في الليغا بصفة عامة كان واعر. كيفاش انت موظفتيه في هذا ال milieu هذا اللي بان بحال هكا؟ هذه بالنسبة لل milieu باش تجاوبني. يا خويا يوسف بغيت نقول لك على أوناحي، ما يمكنش يكون الجواب ديال على السؤال ديالك هو في القطعة اللي هضرتي انت، الجواب في القطعة. انت قلتي بان معاه امرابط والعيناوي في ال milieu، وفي نفس الوقت كطلب منه شي حوايج اللي ما فهمتيني. يقدر يكون انا هو ما متفاهمش. هو أوناحي حنا شفناه أوناحي فاش كان معاه زياش وحكيمي راه كيفاش كان أوناحي. يقدر يكون انا المشكل هو انه ما مفاهمش مع امرابط في جميع الاحوال ما تلعبش معاه كره، ما تعطيه كره ويرتها لك تلعب مع اندوات، هادشي تنعرفوه. والعيناوي ما متفاهمش هو وياه. من الافضل ردوا الصباري في ال milieu في ال poste ديالو وحيد العيناوي ولا حيد امرابط. اسمعي، بالنسبة لي انا الماتش ديال اليوم هادشي كنا منتظرينه. حنا كنا هضرنا على هذا الماتش قبل، كنا قلنا الماتش غيكون صعيب، وهذا الماتش كان اختبار وعرى الوجه الحقيقي ديال الركراكي، بان انه ضعيف تكتيكيا. حتى التغييرات اللي دار ما كانوش زعما ما عطاوش شي حاجة. انا نبدا منين ساليتي يا يوسف. بالنسبة لأوناحي، أوناحي واحد اللاعب اللي ما تيبغيش تيتحرك بزاف. فأوناحي ال point fort ديالو كيبغي مع من يلعب. الا شتيتا مع جيرونا كيبغي يعطيك passe ويخرج ليه، يعطيك passe ويديبلاصا. هو هادشي اش بان لك ضعيف، انت ما كاينش، ما لقاش مع من يلعب. حتى حكيمي اللي كيلعبو ما كاينش، ما كيتفاهمش مع دياز في ال milieu. يلاه بدا كيتفاهم شوية مع مزراوي. فهادشي تيبان لك انت ان أوناحي ما لعبش مزيان، ما هو ما لاقيش مع من يلعب. يعني الشيء بالنسبة لي كنشوف انا أوناحي. دوزو بعدا احسن واحد في الماتش بالنسبة لي دياز، كان مزيان هذا الماتش هذا، خلق فرص، تقاتل، دار شي حوايج مزيانين. défense علامة استفهام، اغلط بزاف فهمتيني، راه مازال واخا ما تلقاش مع منتخب اللي عنده وحده حريقة، اللي ما عندوش واحد ال neuf من الصف الاول بحال مثلا صلاح، مرموش، ماني، جاكسون ديال الباير اللي غيبين لك ال défense ولا انه تقبا ديال بصح. دابا مازال يلاه تنتلاقاو مع المنتخبات ديال الصنف الثاني وتيبان لك ال défense انه ناقص، فما بالكم تلاقى مع الصنف الاول فغيبان لك ان ال défense مدقدق ديال بصح. واش مازال ما فاهمينش كي ارتباك بعدا قرد شوية ناقص هاد الايام. غندوزو لل milieu. انا بعدا خلاف ديالكم على العيناوي. انا العيناوي تيعجبني، انا النظرة ديال العيناوي ماشي بحال النظرة ديالكم. العيناوي تيعجبني، كيتقاتل، كتلقاه الفوق، تيدير الزيادة العدديه، كيرجع. المهم داك السيد كيجري كيحرق ال terrain. بالنسبة لي العيناوي مزيان. اما امرابط فماشي شكون عندنا حنا كره هذه راه كلشي المغرب كامل متفق على هذه القضية هذه الا الركراكي. ان امرابط في الحالة ديال البناء ناقص بزاف، ما تيعرفش يبني، ثقيل، تيهز كره، ما تيعرفش يسكاني، بزاف الحوايج. في الحالة الاخرى ديال الدفاعية نقولوا امرابط مزيان، راه داك تكون كاين واحد اللقطة باش تشوفها وحل حدا ال touche ما عرف ما يدير وحل صافي يمشي ليه الكره. بالنسبة كما قلت يا عمر القضية ديال الشيبي مع المزراوي، المزراوي مزيان تيقلع تيكرو des crosses مزيانين، غير هو عندك نتفق معك في حاجة واحدة انه ملي كان هو عارف راسو غيلعب على les crosses يدخل النصيري. دابا الركراكي ما كتفهموش شنو باغي هو، كاين هذا السؤال. هو ما عرفش شنو راسو شنو باغي، واش انت غتلعب على ال cross تدخل النصيري، واش غتلعب على l'espace تدخل رحيمي، واش غتلعب على ال carreau تدخل، ما عارفش. حتى المجريات ديال الماتش هي اللي كتعطيه وكيبقى غادي par hasard. النقطة الثالثة اللي قلتيها انت عمر هي ديال السيبار، عندك متفق معاك فيها، تجربات ثلاث المرات ما عطاتش الاكل ديالها، فخصك الماتش الجاي تبدا بالزلزولي ailier حقيقي، ترجع السيباري بلاصتو، تحيد واحد فيهم يا العيناوي يا امرات وتلعب على هذه القضية هذه. واحد الحاجة ما رديتوش لها البال، هو انه في deuxième mi-temps ما دخلش ailier حقيقي في اليمين، حيد دياز ودخل رحيمي. انا ما عرفتش ما دخلش خو ما شوش مضروب. خصنا نبقاو غاديين فهمتي باش ما نمشيوش نبعدو، نبقاو في نقطه نعالجوها، ديك الساعة ندوزو لنقطة اخرى. كنا دابا حنا كندويو في ال milieu، حنا عارفين ان ال milieu هو اللي عندنا فيه المشكل حاليا، فهمتي، من غير الدفاع ال milieu هو اللي فيه المشكل. حيت دابا انت ملي كتلعب الدفاع، ملي كتهضر على الدفاع ما كتهضرش على المدافعين كافراد، كتهضر على منظومه. المنظومة ديالك هي اللي فاشله، هي اللي كتبين لك انك راه عندك التقبه في الدفاع. راه كنا في المونديال عندنا غير داري بانون كذا وقضينا بهم الغرض، حيت كانت المنظومه قويه، فهمتي، كتبدا من الهجوم لل presse وانت غادي. حيت راه شفنا اليوم الكعبي راه zéro في ال presse. راه في كاس العالم يوسف déjà كان عندك انت باش اصلا كره ما كتوصلكش بزاف لل défense، فعندك انت لاعب 4-1 4-1، فعندك الجدار الاول، عاد عندك امرابط، عاد الكره كتوصل لا شط شي حاجة كتوصل لل défense. هذيك المنظومة هذيك. راه اليوم فاش الصيد على بيلانتي، راه حنا واقيلا ما كناش زعما ماشي زعما في حاله زعما كره مرتدة ولا غفلونه، يعني راه كنا متمركزين في المناطق ديالنا وتضربنا واخا هكاك. يعني المنظومة ان منظومة ما شغالاش. يعني حنا عندنا مشكل في ال milieu. بالنسبة لاوناحي حنا كنتفقوا عليه انه هو لعاب واعر، ولكن اللي ربما هذوك اللي معاه اللي فهمتي فيهم زعما شنو كنت قلتي، العيناوي راه مزيان. الركراكي عنده واحد ال style de jeu ما قدرش يخرج منه. يعني هو في كاس العالم كان تيلعب 4-1 4-1، خطه اللي كتعتمد على استقبال اللاعب، ما بغاتش لعابه حريفيه مزيان، هي باغا لعابه سراع، كيلعب على ال contre-attaque. ملي جا في l'Afrique اللي في كاس افريقيا اللي فات، هو كاس افريقيا، هو ما بقاش هو اللي كيستقبل اللعب، ولا هو اللي عنده الكره، هو اللي مطالب انه يبدا، هو اللي مطالب انه يدير خطه ويلعب كره في الارض باش يقدر الفرق الاخرين هما اللي كيرجعوا ليه اللور. يعني مثلا حتى بهاد اللعابه اللي عنده دابا، حنا تنقولوا انه غلط ما عيطش لشي لعابه خصو يعيط ليهم، ولكن حتى في هاد اللعابه اللي كاينين دابا راه يقدر يتاقلم، راه يقدر يلعب مثلا بحال الخطة ديال السكيتيوي ديال 4-2-3-1. هاد الخطة هادي الا كانت انت اللي غتشد الكره راه كتخدمك، حيت هي كتعطيك مساحة انك تدخل لاعبين بنزعه هجومية بزاف. يعني مثلا انت عندك امرابط ضعيف، نقدر نلعب بجوج مثلا ديال l'axe اللي هما مرابط وناحي، وناحي رجع يطلع ليا كره، الخدمة اللي خصو يديرها مرابط. غنحط حداه أناحي هو اللي يديرها، وأناحي يقدر الا عطيتيه مثلا هو لاعب مسوفلي وكيجري في الادوار الدفاعية غادي ينفعك، يعني الا كان عندنا شي contre-l'attaque ولا شي حاجة تقدر تعول على أناحي، وفي نفس الوقت هو اللي غيدير الخدمة اللي كيدير امرابط اللي هي يطلع بالكرة ودير قدامه دياز ولا الصباري. الصباري الا لعب 10 راه هو اصلا poste 10 غيدخل يفيدك بانك la crossيت يقدر يتلاقى مع كره ويضربها بالراس، في نفس الوقت شي كره الا داخله مثلا حتى في الارض هو تيعرف يتلقى الكره ويصنع اللعب، فهمتيني؟ يعني يقدر بهاد التشكيلة هذه اللي عنده يقدر يلعب بهاد القضية هذه. غير هو الركراكي باش يقتنع بانه يبدل الخطة ديالو ويبدل طريقه اللعب ديالو، ما عرفتش علاش تيلعب ب 4-3-3، عيناوي تيميل شوية الجنب. هادشي راه فيه ظلم للعيناوي، حيت العيناوي ماشي لاعبش بلاصتو. فاش كتلعب انت في هذه الخطة هذه، باش حنا دابا تنقولوا ان العيناوي ماشي رقيقي ولا ماشي حاجة، علاش ما تقولش بان راه اللاعب اللي تيدير الركراكي هو اللي ظالمو؟ حيت انت كتلوحو للجنب، كتخليه بحال بعض المرات كتعطيه ادوار كجناح، وفي نفس الوقت هو هذا ماشي الادوار ديالو. يوسف الركراكي ماشي ما قادرش هو الركراكي محدود، فهمتي؟ حتى ملي كان مدرب على الفرق ديالو كان محدود، يعني ديما كتلقى اي فرقه داز منا كيتشكاو ليهم زعما الاداء وكيتشكاو ليه كذا، و déjà فهمتي كتلقاه مداد مع الصحفيين على ود هذه القضية ديال الاداء، يعني ما تسناش منه شي حاجة، هو هكاك داير، عنده واحد شوية ديال ال motivation كي motiver بها اللعابه، الا مشات معاه كره ماركة هو الاول وكان في نهارو اللعابه زعما في نهارهم راه كان غيدير الربح كما دار هاد الربحات كاملين. هو اليوم كان رابح، ولكن جا واحد la faute ديال مدافع جاب ليه بيلانتي. بالنسبة لهاد الخطة اللي قلت اخي عمر مزيانه، غير هو راه هادشي دابا تتقول انت الركراكي محدود ما غيعرفش يديرها. دابا انت السيباري اللي حطيتيه dix راه ديك هي بلاصتو الاول خصو يكون في الاصل. نقدر مثلا نقولوا مثلا مرابطو، قلتي انت مرابطو اوناحي، راه تقدر شي مزراوي تقدر تلعبو milieu، ومزراوي يعطيك حلول، فهمتي؟ تلعبوا نيش milieu، تلعبوا مثلا حدا العيناوي كاع ويلعبوا بجوج ويعطيك حلول. حنا بغينا اللعابه اللي كيعرفوا يشدوا الكره برجليهم، حيت امرابط راه دايرين. انا داير بالكم في امرابط يهبطوا l'axe مثلا، دارها في كاس العالم، ما عرفتش واش صدقات ولا ما صدقاتش في كاس العالم، حيت ما فهمتيني لعب فيها في الماتش الاخر ديال كرواتيا كنلعب في l'axe، لا عقلت فاش كان تصاب. انا بان لي ولكن ما نظنش حيت هو قصير، انا ما تنظنش انه زعما غادي يقطع في داك ما جابراكش شي حاجة، انك تلعبوا في l'axe. انا قلت زعما غير شي حاجة، انت عندك اللاعبين اللي تيلعبوا في l'axe. لا ولكن انت شفتي اليوم الياميق واكرد واخا كانوا des fautes هكا، ولكن بالجملة اخطاء surtout اكرد كيغلط بزاف، ما عرفتش علاش في هذا الماتش اللي فات مجرب هو عنده نزعه دفاعية، عنده نزعه دفاعية، فهمتي كان فيه déchets بزاف. وال milieu سنقول لك ال milieu ملي لعبنا مع واحد ال milieu اللي واقف ديال مالي، بل عندنا ال milieu ثقيل بزاف، وكتعول انت بوحدك على اوناحي بوحده هو اللي كتعول عليه انه يصنع اللعب. نعطيكم واحد الفكرة الدراري، نعطيكم واحد الفكرة على هذه القضية ديال الامرابط. دابا الا كتلاحظ الكره الحديثة ما بقاش، قبيلة قلتها لكم، قلت لكم ان الكره كتلعب بالعقل اغلبية، ما كتلعبش زعما بالجسم، يعني انت كتعرف تجيري تسكاني وتجيري وتعرف شنو عندك. بحال دابا مثلا امرابط في الفرق الصغرى يقدر يقضي لي غلط، ولكن مع الفرق الكبرى نقدر نلعب مزراوي ويقدر دفاع. علاش؟ حيت دابا ديك الساعة كتولي عليك الضغط، وخصك شي واحد اللي كيعرف يلعب كره برجليه ويخرج لك كره. الياميق اليوم راه دار جوج passages غالطين، هادشي اللي شفت انا ولا ركزت معاه، حيت ما بديتش الماتش من الدقيقة الاولى، حيت الكره ديال الياميق ما كيعرفش يلعب برجليه، ولا جبتي مزراوي في اليمين ويخرج لك كره مزيانه. راه حيت بعض المرات كتحتاج لعاب يخرج لك كره نيشان صحيحه، على انه لعاب يبقى يطاكلي ليك. نعطيك مثال مثلا les gardiens، دابا كاع الفرق اللي تيلعبوا مزيان تيحتاجوا gardienات كيبغيو يلعبوا برجليهم. علاش؟ باش الكره كتمشي في المسار ديالها فين انت باغي تمشي، فهمت؟ هادشي اللي قلت انا، علاش ربما نقدروا نستعملوا مزراوي حتى من بعد. حتى هذه فكرة مزيانه، surtout اننا ما كنستقبلوش اللاعب ضعيف. هو الركراكي ضعيف تكتيكيا، à part ضعيف هو الركراكي كيخاف، خواف ما تيبغيش يجرب. ما فهمتش انا هاد اللعيبة ديال حنا كاملين. مثلا انت عندك واش عندك شي حاجة في الحيط تما لاصقه ياك؟ علاش؟ لا هضر انا كنمسح فيها صاحبي من l'écran باش تحيد. كنمسحها صاحبي في l'écran ما كنقولش. قلت لك هو ما تيبغيش يجرب، هو الركراكي ما تيبغيش يجرب، فهمتيني؟ انت قبل كاس افريقيا جرب صاحبي امرابط axial، جربوا اش غادي تخسر؟ جرب انت مزراوي milieu اش غتخسر؟ جرب. ما جربتش السيباري جناح. كيفاش جربتي؟ جرب داك الشيء خاطئ، هو كيجربوا يعاودوا. جرب انت مثلا عناوي في l'axe ودخل مع اناحي سميتو اخنوس، يقدر يلعب مع اخنوس تيزام على الداخل، السيبار تيزام تيمشي للانصاف مساحات. جرب هذا الشيء. هذا هو المشكل ديال الركراكي، ما تيبغيش يجرب، خواف، تيبغي يبقى نفس التشكيلة، نفس الخطة، نفس واحد التساؤل عاوتاني. القضية انا نزيد غير هذه عمر، هو الركراكي اما كيتماركا عليه البيت صافي سلام، ما غاديش يدير réaction، صافي ساهل عنده الماتش، ما غاديش يدير réaction، ما غاديش ي récupérer، ما غاديش يماركي. وكل شيء كيدير réaction بعدا ملي رابح. اسمع اللي قلتي، لانه في كاس العالم ما كتمارك عندنا حتى بيت، ما سبقوا عندنا حتى الفرقة الوحيدة اللي سبقات عندنا البيت هي فرنسا وخسرنا معاها، وكرواتيا ما غتمارك عليك البيت صافي. وفي كاس افريقيا سبقات عندنا جنوب افريقيا البيت خسرنا معاها، يعني مع كرواتيا ومع فرنسا ومع جنوب افريقيا، ومن بعد درنا سلسلة انتصارات مع فرق جزر الوطواط ولا ما نعرفش شنو سميتهم، حتى فرقه ما سبقات لنا البيت. هذه راه مهمة هذه القضية هذه، يعني انت تقول لي ان في الادوار اللي جاية شي فرقه ماركاش عليا سالي الماتش. هذه بحال كتشوف ما عندهاش حلول، كتشوف فيها بعينيك. حنا نقول لك واحد الحاجة، دابا حنا اللي كنهضروا على مزراوي في l'axe وامر في l'axe، وانت اخويا 19 انتصار متابع، ما عمرك حاولتي تجرب وتبتكر لينا. انت عارف عندك مشكل في قلب الدفاع ورجعتي جبتي سايس، انت اصلا عارف بان عندك مشكل، جرب ما تخسر والو، جرب امرابط. الا كنت باغي امرابط تموت عليه، صاحبك عزيز عليك، كتعطيه الحب والحنان، وعطية الحب والحنان في قلب الدفاع وشوفوا ربما يقدر يصدق. واخا هو راه عوج في رجليه، ولكن يقدر يصدق، يقدر. بس ترى تلقى البونو هاني ديال شنو هو اخي يوسف؟ سايس في الاصل ديال شنو كان تيلعب؟ سايس بلاص مرابط تيلعب milieu، فهمتي؟ شي كاس لعب في l'axe صدق صافي تما داك ولا ال poste ديالو. ما تعرف امرابط تجي واحد النهار يصدق، هو ما عندوش ابداع. دابا امرابط ما عندوش ابداع في انه يخرج لك الكره، يخرج بها، ما عندوش ابداع، فيقدر يصدق لك في l'axe. رونار اللي دارو في l'axe ولا شي لعبه فرقتو في l'axe هو سايس. عندك واحد الحاجة، انا نفكركم في واحد الحاجة الدراري، نجربكم واحد الحاجة، حكيمي اول حتى نجربكم في واحد التوشيه اللي عقلتو. دابا السكيتيوي فاش كنا خاطرين بجوج في ال finale، 2-1، غامر بواحد القضية لاحظتو، خلى سعدان ال risque ولا لا كلشي لقدام واحد في ال défense، قضية ما يديرهاش هذا الركراكي وخيمون، ما يديرهاش الركراكي. كيدير les changements، ما كيديرش les changements tactiques، كيخرج لاعب وتيخرج لاعب، كيدخل لاعب، ما تيغامرش، ما يقدرش مثلا يخرج لك عينه ويخرج لك. ماشي ما تيغامرش غير، اسمح لي يا يوسف، راه ماشي ما تيغامرش غير في كاس بحال هذا. حنا قلنا لك غامر في الماتشات ال amicales اللي كنتي كتنز عندنا بهم وكتربح بواحد 0 مع فرق هادو هما الماتش خصك تجرب فيهم. الله يجعلك ما تلعب بونو راس حربه، ياك غا match amical تخيل لا تخسر باش 19 ماتش وانت تربح، راه ماشي معقول. فرقه من 40 الاولين ما ربحتيهمش. قلت لي بالنسبة باش بدتي les changements، دوي les changements اللي دار اليوم، واش دابا دوك les changements في نظرك غادي يبدلوا الفريق؟ بانك انت اصلا السيباري كان عيان في اليسار ودوزتي اليمين مع عمرو وقع يلعب فيها، جبتي عاوتاني رحيمي دخلتيه شوية، درتيه في واحد الجهة ولا في اليمين واحد شوية درتيه. بلال الخنوس هو تيلعب 10 مع كاع الفرق اللي لعب معاهم، ما عرفتش فين تيحطوا من لعبوا الماتش اللي فات، دخل مع بلاصة اوناحي ملي هو normalement خصو يجي من هنا واش يلعبوا ملي زلزولي تا هو دخلتي حطيتي داك الجناب. واش اخو ماش باقي مبليسي؟ واش اخو ماش مبليسي؟ واش اخو ماش مبليسي؟ السؤال انا ما فهمتش. كواري وتيدوز وفرق اللي كترجع لك اللور حتى كتولى تيقدر يعطيك الحل. بحال ديك الماتش في الشامبيونز ليغ عطاه المدرب شي ربع ساعة في الشامبيونز ليغ، خويا حرك لهم الماتش. تفرجت في اخر ماتش قبل ما يجي المنتخب في الشامبيونز ليغ، واعر داك السيد وتيلعب تيقصد الشبكة ويقدر يدير لك حلول، ولكن شكون هذا المدرب هذا زعما شكون هو هذا اللي غيخليه يبان واعر؟ راه الكراكي ما كيخليش اللاعب يبان واعر. راه كاع الدراري اللي تيهضروا على كره، اسمح لي اخويا اسماعيل نقولها هذه، راه كاع الدراري اللي تيهضروا على كره في يوتيوب راه تيقولوا بانه الفرقة اللي كترجع لك اللور راه جوج حوايج باش تماركي عليها، غتيري عليها ب tir من بعيد ولا غتبقى لاعب مهاري دوز ويماركي. انت كاملين هاد الناس هادو اللي تيهضروا، انت بوحدك اللي كتفهم باغي تلعب على les crosses، وكنلعبوا مع فروق افريقية اللي كاين اللي تبارك الله الاطوال لا اله الا الله، وكتدخل الرحيمي وكتخلي الناس النصيري اللي هو اصلا تيضرب بالراس، وكتلعب على les crosses. صاحبي تبدل اصاحبي، واش les changements بان لك انت اسماعيل بان لك شي تغيير، انت تبدل لك الماتش فاش درت les changements، واش تبدل لك الماتش؟ بان شي حاجة من غير انهم زقلونا كانوا غيماركيو عندنا الثاني؟ انا بان لي اللي رجعوا فيه اللي تحسب hors-jeu. انا بان لي فاش بدل عند ولينا تقل من اللي كنا، حيت علاش الناس كتبدل هذوك اللي عيانين بشي وحدين احسن، هو شنو دار؟ بدل هذوك المزيانين وخلى هذوك العيانين. شي وحدين دياز صاحبي ما كانش هاد الماتشات اللي دازو ما كانش كيلعب مزيان، اليوم ملي لعب مزيان راه خرجو، لعب مزيان راه خرج. انت اوناحي باش تخلي واحد يعاونو يلعب وياه خرج فيه، خصك تخلي واحد. اوناحي راه جاتو غريبه، راه لاحظتو اوناحي ما فهمش فاش بدا شحال بقى مده هو تيستوعب. كان داير ماتش مزيان. وعمر لا عقلتي ديما كنت نجلس انا وياك كنقول لك واحد القضية، تنقول لك شوف دابا حكيمي ملي جا لويس انريكي ردو فهمتي مرشحين لل ballon d'or. ولكن تيجي المنتخب تيكون حكيمي العادي، تعطيك داك الاداء العادي اللي هو تعطيه لينا فاش ما كانش الركراكي، قبل ما يجي الركراكي تعطيني الاداء العادي، ولكن مع لويس انريكي تعطيك اداء خرافي، تعطيك شي حاجة ما كايناش. يعني المشكل راه ماشي في اللعابه، كيف المدرب ما تعرفش يوظف هذوك اللعابه، وما تعرفش يغامر، ما عندوش tactique، ما تعرفش يبدل في وسط الماتش، ما تعرفش يبدل. المهم الا دينا هاد الكاس هذا راه غنكونوا ديناها ساطح. قادر ساطح. بحال شوف حنا نديوها بالتساطيح. شفنا اليوم عمران لوزار ضرب جوج assists، معما ضرب بيت واعر، بيت خامج ضربوا اليوم مع فرقشو. عمر واخا تجيب ليه معما وغتجيب ليه عمر اللوزه غيبان لك عمر اللوزه بحال بن سليمان. اشوف بحال حيت انت ما عارف راسك شنو تدير دابا باش تعرف العشوائية اللي وصل ليها رحيمي. الماتش اللي فات لعبوا في l'axe، اليوم دخلوا في اليمين، يعني بن صغير كتجيبو اصلا جارح كتلعبوا 10، سيفاري جبت شي واحد لقيته لعبتي. وانت عندك اللاعبين اللي تلعبوا 10 عندك منهم بزاف. خلي نقول لك، خلي سيفاري لعبتي في واحد ال poste ماركاج فيوشا، من مورا تلعبوا جناح. خويا انت واعر ما خصكش تلعب معايا، سير اخويا ولا عيان. هادشي اللي تيبان لي انا كيدير، انا ما فهمتش واش السيد ماركا في داك ال poste، راه خصك تخليه داك ال poste هو باين فيه واعر مع فرقته وجا معاك المنتخب وعطاه فيه. علاش اخويا دوزو الناس؟ واش السيد مهاري كيدوز مزيان. درت جناح راه فكرتي، حنا تنقول لك جرب راه جربتي مزيان، ما صدقش ردو بلاصتو. جربتي ثلاثة الماتشات التغييرات. ودابا المشكل في التغييرات، انت خصك جناح صريح بحال اخوماش ولا بحال الزلزولي، دخلتي الرحيمي ما خداماش ليه ديك الجهة، الرحيمي خدامه ليه هاد الجهة اليسرى، وهاكا تيمشي غير تيبغي l'espace من هاد الجهة. ما دخلتي تما بحال ضيعتي ب changement صافي، كتشوف 11 لاعب ما يقدر الافادة في ال carreau. Normalement انا تسنيتو ملي دخل الرحيمي، انا تسنيتو غيلعب في ال carreau حدا النصيري بجوجهم، تجي الكره تقلع نصيري يدخل فيها بالراس تقلا ترجع يضرب الرحيمي. هادشي اللي كنعرف اصلا باغا تقلع. هادشي اللي قلت اللي كنت كنظن انا غيدير، ولكن ملي بان لي الرحيمي ديال تما ولعب 4-3-3 ولا ما عرفتش هذيك الخطة شي لعب بها خويا باش تفهم لي داك السيد. انا بالنسبة لي حتى التغيير الوحيد اللي دار على التشكيلة ديال الماتش الاخر اللي هو دخل الكعبي بلاصة الرحيمي، راه ما داروش كتغيير تكتيكي، هو فكر في شي حاجة. انا جاني غير مكافاة للكعبي حيت ماركا مكافاة قال لي ماركيتي صافي انت تدخل، يعني ما داروش كتغيير تكتيكي باغي منه شي غرض ولا باغي منه يدير شي تحركات، ولا هو ماركا بيت زوين ولا حيت الرحيمي بان دابا هي هذيك هي الرحيمي كان بيننا وبينه هذا الكاس صراحة داه، راه غيبقى بطل اسطوري في المغرب، دار شي حاجة اللي عمرها دارت. الا ما داش هذا الكاس هذا راه كاع داكشي اللي داروا معنا في كاس العالم غيتنسى، حتى واحد ما غيبقى يعقل عليه. طيب غنتفكر ليه داكشي، حتى واحد ما غيتفكر ليه كاس العالم. لا لعابه خصوصا دابا، خصوصا المدربين الاخرين، خصوصا المدرب الاخرين جابوا des titres، فهمتي؟ واخا تقول لي des titres ماشي شي حاجة، ولكن جاب des titres. سير انت كاس العرب. راه معلق في خزانه، راه معلق في خزانه، راه كاين كتشوف فيه فاش كتقول لي. عندها بطوله من الصف الثاني وداك الشيء، سير جيبها انت. وهو كون داه، هو كون مشى كل عفا ما يجيبهاش، هو كل عفا بديك ال conditions، بديك ال conditions يلعب فيها الاخر ما يجيبهاش. ما كيجددش الافكار ديالو. شوف الكره كتطور كل عام على عام، فهمتي؟ الا ما تطورتيش، حنا تنقولوها دابا، ها هو دابا كاين شي واحد كان احسن من مورينيو، مورينيو ما بقاش يطور من الافكار ديالو، هبط. بزاف المدربين كانوا واعرين وما بقاوش واعرين. ما طورتيش، حيت ما تيجددوش، حيت ما تيفكروش، كتجدد، تبقى تفكر وتادابتا مع الوقت، فهمتيني؟ راه فودين شتي كيف كان تيلعب مع غوارديولا، دابا رجعوا تيلعب milieu، كان تيلعب جناح ولا تيلعب milieu. وكنتوما كتشوفوا كل مرة كل موسم تيبان لك غوارديولا تيجيب لك شي حاجة جديدة. غوارديولا مع السيتي وكل موسم كيديروا بلعب، عقل كيفاش بدا، هو اللي بدا ديك الفكرة ديال ان deux يدخل milieu مع السونس يدخل الشامبيونز ليغ. ما كانتش القضية دي deux يدخل casseur ويصنع اللعب ويطلع كره، فاش دارها بستونز جاتنا غريبة، جاتنا في شكل. حتى ولاو كاع المدربين تيديرها، ارتيتا ولا تيديرها ب deux trois، ولا تيديرها مع ولا تيديرها، دارها مع ارنولد في الموسم الاخر ديال ارنولد في ليفربول، دارها معاه كاع les entraîneurs. يعني علاش غوارديولا بقى في ال top ومورينيو طاح؟ حيت التجدد كل عام تيبدا غوارديولا كما كان هجومي، هو هذا العام هذا ولا تيلعب صريح، ولا تيماركي بيت جوج تيرجع يديفون. هادية التجدد، خصو هو يبقى ديما تيبقى عليه مشكل. شتي انا الدراري دابا حنا دايزين للدور هذا، انا اللي خايف، راه قلت لك مرة انا خايف هو غادي ندوزو الدور اللي موراها صافي سالينا. لا هي الفكرة ديال ان شي فرقه سبقات عندنا البيت، هذه غتبقى كابوس بالنسبة لينا حنايا. صافي ساليتي. هذا نجي نقول لك ماشي انت ماشي flexible، ياك؟ ما كتلعبش على ال tir، ما كتلعبش على الكره الثابتة، كتلعبها على جات شي بيلانتي، جات شي كره شايطه، فهمتي؟ تا انت وزهرك وصافي في ذاك الماتش، تا وزهرك. الا كان غتبقى معوله على اوناحي، الا كان ذاك الماتش مزيان هو السيباري وصافي، ما كانش اليوم ما عندك اللي تحت الكوفره. اليوم راه بروفا الماتشات شنو تابعك، هذاك الشيء اللي داروا اللعابه مالي ديال يطيحوا وينعسوا، عرف بانك انت راه لعبت في بلادك، واي فرقه غادي تضرب لك شي بيت غيمكن النعاس طيح وموت، يعني انت ما تعطيهاش الفرصة، ما خصكش تعطيه الفرصة. دابا راك شتي اليوم شنو وقع، راه ملي ماركاو التعادل وهما اللي لقى شي فرصة يتجبد، يعني والدراري واحد الحاجة مالي راه احسن فرقه لعبنا معاها من اللي خسرنا مع جنوب افريقيا في كاس افريقيا اللي فات، راه ما لعبناش مع شي فرقه في المستوى ديال مالي، ومالي راه ماشي من فريق مستوى اول، هو المستوى الثاني. يعني ملي جات فرقه فيها شوية ديال الكره راه كاشك. وشوف راه مالي ما رجعتش للور، مالي راه خلات معاك اللعب، مالي في الاول راه خرجت مع الكره، لا خرجت ما تلعب كره وما درتي والو، ما خلقتيش حلول. شي ماتش جنوب افريقيا اخي عمر، شي ماتش جنوب افريقيا والله تنواول على هذا الماتش. لا مع حنا فاش خسرنا وضيعنا بيلانتي وكنا فهمتي وفرص كانوا كيتخياو بزاف، يعني كنا كنضيعوا. دابا راه ما بقيتش كتوصل ليبوا، ما بقاش عندك شي رسم شي حاجة كتحس ان المدرب كيخلقها، واش فهمتي؟ شحال هادي راه واخا مثلا في ماتش جنوب افريقيا ولا ماشي ماتش بزاف كنتي كتحس راه هاد الماتشات اللي ربحنا هاد العشرة الاخرين راه واخا كنربحوا بحال ماتش البحرين كونغو كتحس بهم كيتعاودوا نفس المشكل، كتحس مترابطة في اللعابه. ها